سلام، مرحبا بكم في الحلقة الرابعة من برنامج أثري روحك. مرحبا بالناس اللي انضموا القناة، وشكرا للناس اللي مازالها دعمتني ومازالها قاعدة معايا من بداية القناة. اليوم حابين نحكي على قدرة أعرف أنها صعبة نوعا ما على كل شخص، لكن صدقيني هي أهم قدرة. إذا قدرتي يعني تسيطري عليها وتقدري تطبقيها في حياتك، راح تشوفي مدى اتصالك بروحك ومدى تقربك إلى روحك وإلى خالقك وإلى مصدرك، وكم ستشعرين بالثراء الروحي، وكم ستشعرين بالبهجة، وكم ستشعرين بالسلام الداخلي، اللي هي قدرة الإنسان على تقبل الآخرين، يعني بدون إصدار أحكام على الآخرين. تأكدي أنه كل ما كنت إنسانة تصدر أحكام على الآخرين، وكل ما كنت إنسانة رافضة الآخرين، كل ما كنت بعيدة على روحك، وكل ما كانت عندك ضعف في الاتصال مع ذاتك ومع خالقك ومع مصدرك، وكل ما حسيتي بعدم الأمان وبعدم السلام الداخلي اللي هو فطرة الإنسان. فكل إنسان يحكم على إنسان آخر، تأكدي أنه يوجد ناس أخرين هم أيضا يحكمون على هذا الإنسان، بمعنى أنه أنت كل ما كنت تحكمين على إنسان، على أشخاص أخرى، تأكدي أنه في المقابل راح تلقاي ناس أخرى أيضا توجه لك أحكام وتحكم عنك. فكلنا نؤمن، وأعتقد أن كلنا نؤمن بالكارما. هذا ما يقال عنه كما تدين تدان. كما تنظرين للآخرين، هناك من ينظر إليك بنفس النظرة، وكما تفعلين على الآخرين وتصدرين أحكام على الآخرين، ستصدر عليك أحكام نفسها، وستطبق عليك نفس الأفعال، وسترد عليك نفس الأفعال. فعلى الأقل أخرجي كارما جيدة، أخرجي كارما حسنة للكون، حتى تعد أو ترجع إليك كارما جيدة. يعني تقبلي الآخرين كما هم، بدياناتهم، بلهجاتهم، بلبسهم، بأسلوب عيشهم. حاولي أن تتقبلي الآخرين كما هم، لأن لست أنت التي خلقتهم، الحكمة ليست عندك، لست أنت من خلق هؤلاء الناس لكي تحكمين عليهم. الأحكام للحاكم، للخالق سبحانه وتعالى. فهذه نية مش نية الحكم على الآخرين، هي طاقة ثقيلة جدا، طاقة حتى يقال أنها تمنع الرزق على الشخص. تخيلوا، تمنع حتى المال على الشخص. ليكون إنسان يحكم بزاف على الآخرين، يمنع عنه الثراء، يمنع عنه المال، يمنع عنه الأرزاق، لأنه داخل في دور ليس له. فحطي نية من الآن أن تتقبلي الناس كما هم، وأن تنظري للناس نظرة رحمة، نظرة حب، نظرة بهجة، نظرة تقبل، ليس رفض، ليس هروب، ليس أحكام. كامل هذا الشيء سيرجع إليك بنفس الشيء، وبنفس المشاعر، وبنفس الأفعال، وبنفس النظرات. فمن اليوم أنوي لنفسك أن تكوني إنسانة متقبلة للجميع، إنسانة لا تحكم على الجميع. راح تقولي لي أنا لا أحكم على الآخرين، لكن أحكم على نفسي. حتى حكمك على نفسك وقفيه، لا تحكمي على نفسك ولا تنتقدي نفسك. انظري لنفسك وانظري لروحك بنظرة الرحمة أيضا، بنظرة الحب، بنظرة السلام. لا تحكمي على نفسك، لأنه نفس المشاعر اللي تعطيها روحك راح ترجع لك من الخارج. فوقفي الأحكام على الناس، ووقفي الأحكام على نفسك. وحتى الأشخاص هذو اللي راكي تحكمي عليهم، حاولي أنك تراقبي نفسك، شكون هاد الأشخاص، من هم هاد الأشخاص اللي راكي تحكمي عليهم، وحاولي تشوفي في جهة الأحكام اللي راكي واضعتها عليهم اللي هي الصفات السيئة اللي راكي دايرتها فيهم، وحاولي تشوفي المزايا اللي فيهم. أكيد راح يكون فيهم مزايا، وإذا أنتي كنتي رافضتهم وغير متقبلة لهم وغير متقبلة لتصرفاتهم ولأسلوبهم، فأكيد هناك أشخاص يحبونهم، أكيد هناك أشخاص قابلينهم، أكيد هناك أشخاص يتعاملون معهم بشكل عادي، بشيء عادي.
فارحمي نفسك من أحكام على الآخرين، وارحمي نفسك أيضا من الأحكام على نفسك، وتأكدي أنه كل الأحكام التي تصدرينها على نفسك أو على الآخرين ستمنعك من الثراء الروحي، يعني ستمنعك من الاستشعار والشعور بالثراء الروحي، يعني بالاتصال مع الخالق، بالاتصال مع المصدر، بالرجوع إلى الفطرة، وسيمنعك من أن تكوني حقيقتك وفطرتك اللي هي البهجة والحب والسلام الداخلي والشعور بالأمان. كل هذا تمنعه عنك إصدار الأحكام. إن شاء الله تكوني استفدتي من هذه الحلقة، ونتلاقوا في حلقات أخرى بإذن الله. خليتكم على خير. سلام.